Okay، بسم الله. الحاجة الاولى عندنا warm up، شوفيو. Bon، ça dépend، des fois نبدي بال bench، des fois نبدي ب les haltères، ça dépend كل خطره كيش تبان لي. Okay، نزيدو 5 5. ما يديش شحال كنت نزيد بزاف تاع ال poids، بصح دروك راني concentré، المهم نلعب forme نيشان وصاي. داك الايجو تاع ترفد بزاف وكاع مليحة des fois، بصح الصح كي تكون تلعب forme نيشان تكون تحس غاية بال muscle، ماشي كي تشارجي بزاف، شو تشارجي باش تشارجي وصاي. بسم الله. سرعين فات راسك ويديروا sulking. راني داير noise reduction، ما شاف est-ce que ال son تاعي راه ينقلع ولا مازال يسمع شويه، بصح vraiment يديرونجي. ما فيت ناس تلمسان بدلوا علينا sulking. دي deuxième، بالك في troisième ندير 10 10 10 تجي 20. هذه هي كيفاش باتمان. ايوا نسيتها. Give me your answer too. I'm crazy, all for the love of Bon، في صالة تما fitness ما يخونوا بزاف، كيف كان لازم تاخذ اجراءات شخصية ولا هي نجيب battement. انا خايف نحط battement في الخزنة يقفوه ثاني. هذه هي la série تاع اليوم، normalement في ال bench وراها لعبوا ب les haltères. بسم الله. مازال. أوه. Okay، GG، كملنا l'exo تاع ال bench. دروك غادي نمشيو نلعبوا les haltères هنا من upper chest وغادي نلعبوا الميد. Okay، les haltères. Bon، sujet ثاني اللي كنت حاب نهضر فيه في هذا ال vlog هو علاش الناس يحبسوا الحديد من غير على بالهم باللي musculation عفسه مليحة ليهم. كاين واحد السيد هنا جاوبني قال لي باللي كاين عباد اللي ما يشوفوش progrès بالخوف، ما يشوفوش رواحهم باللي طلعوا بالخوف، كيف يكرهوا ويحبسوا. عفسه ال deuxième اللي قال لي عليها اللي كاين عباد ما يحملوش la routine، يكره شوف بلي عفسه toujours تعاود، بلي toujours تجي الصاله وتريني ومن بعد دوش، ما يقدش يكره. Donc هادو هما les problèmes تاع علاش الناس يحبسوا l'entraînement. دروك خصنا نعرفوا علاش الناس يترينيو. انا par exemple واحدة من العفايس اللي تعاوني بزاف باش نتريني هي صحابي. مين تجيب صحابك يترينيو معاك غادي vraiment تموتيفا باش تريني، مش كيما مين تكون وحدك. خليها تجي نسي نبدل les salles، نبدل على حسب صحابي. اما الا صحابي راهم يتري، oh shit، راحت عليه haltère. دروك غادي نبديو la série الاولى تاعنا تاع mid chest. Okay، كملنا الاولى، باقي زوج. Donc هذه غادي نكمل هادو زوج اللي باقيين هنا، وراها نولي لكم في l'exo troisième. لعبت وحده، لعبت وحده يسار، باقي زوج. Okay، right. هذا السيد جبته يتريني معايا، غير يتعقن، والله لا غير يتعقن شوي، يتريني هكا شوية نيشان بعد يقلع يتعقن. خص تعرفوا تختاروا شكون ترينو، ما تجيبوش واحد عقبه. لا هذه ماشي نقولها، هذه غادي لا نزعل. Bon، لعبت زوج les exos تاع chest، دروك خصني نلعب exo تاع back. شكون راني نلعب chest back، نلعب زوج تاع chest، بالك نلعب زوج تاع back ورانا نعمل. This fever, love struck girl, I tease her. Thought I'd never be her. Quite the job you've done on me, sir. You've been hosting. باقي لي وحده ومراها نمشي exo واحد اخر تاع back. بدقة ما ترينيش. ترينيش تسنى فيه. كيفاش راك تسنى فيه؟ نلعب زوج. تعرف شكون اللي تختار تجيبه معك ال salle؟ انا نختار هاد الشيكور يا رب. Okay، غادي نلعبوا ثلاثة تاع les répétitions هنا في la machine، وموراها بالك نزيدو exo تاع finition تاع chest. Don't you notice how I get Bon، هذا سيد راه خدام عنده خدمة، كيف يلاق نزيدو exo واحد تاع chest وموراها you and awkward silence. Don't you dare look at me that Okay. way. هذا l'exo غادي نكملو به. ما قري ما لعبتش كاع les exos اللي كنت باغي نلعبهم، بصح الغالب des fois الوقت ما يكونش كاين بزاف. هذه عرفت اللي باغي نقولها، كي تريني يمشي دائما يكون parfait وتريني ساعتين normal، المهم يكون عندك workout مليح و consistent، ما toujours تريني même 3 ايام في السيمانة، 4 ايام مليحة vraiment، ما تحتاجش اكثر من هكا. ويا عندك الوقت bien sûr تقدر تريني اكثر. ودروك les vacances مازال باقي شهر، الا قناص بروفيتاو شوية. وفي وقت القراية même si تريني غير 3 ايام في السيمانة مليح، الخميس الجمعة والسبت تكفيك. Normalement c'est bon، كنا كملنا workout تاعنا. كان عندنا chest back، حتى رجعنا normalement نديرو arm day وراه عندنا legs. Yep، هادي yep. قولوا لي في les commentaires شنو هو الراي تاعكم، زعما علاش الناس يحبسوا الحديد malgré على بالهم اللي هي العفسة اللي يديروها. صح، انا كملت l'exo تاعي، نمشيو، يلا. صح، ايوا، see you. Bon، كاين هذا كرياتين ديه في وسط ال meal تاعي من مور ما نتريني. على حسب ما شفت باللي هو ال complément alimentaire الوحيد اللي يلاق يكون عندك، زعما اذا قد يكون عندك كرياتين ملاحة بزاف، parce que créatine حسب ما فهمت بلي كاين في اللحم بصح يكون قليل، شغل خصك تاكل 5 كيلو تاع اللحم ولا ما على باليش. Donc كي يكون عندك خير. الكرياتين شغل حسب ما فهمت، مانيش sûr، normalement يعمر الماء في ال muscle، ce qui fait que ال muscle يكبر. هذه هي. So yeah, it's useful. بديتو هادي واحد 2 semaines ولا normalement حتى لشهر ولا باش عادا شغل يبان l'effet تاعو. Normalement بواطة وحدة تكفيك واحد شهرين ونص ولا. انا شريت هادي تقاسمتها مع صاحبي، شرينا وحده باش نسيو. كان normalement ندير outro بلي الفيديو كملت، بصح ما صبتش، ما غادي ندير لقطة عشوائيه. ما تنساوش تابونيو.